سبحان من يسمع خفي الصوت ولطيف الكلام. لا إله إلا هو الملك القدوس السلام. لا يخفى على سمعه خفي الأنين ولا يعزب عن بصره حركات الجنين. سبحانه خلق كل شيء فقدره وعلم مورد كل مخلوق ومصدره وأثبت في أم الكتاب ما أراده وسطره. سبحانه تفرد بالملك والبقاء والعزة والكبرياء. فمن نازعه في ذلك أحقره. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. لا ملجأ ولا منجأ منك إلا إليك. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا الله، اللهم إنا نسألك توبة قبل الموت، وراحة عند الموت، وراحة عند الموت، ورحمة بعد الموت، ونسألك العفو عند الحساب. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وأرضنا وارض عنا، وأرضنا وارض عنا. اللهم إنا قد أطعناك في أحب الأشياء إليك، فآمنا بك
ولم نعصك في أبغض الأمور إليك، فلم نشرك بك. اللهم اغفر لنا بين ذلك، اللهم اغفر لنا بين ذلك. اللهم يا الله نسألك اللهم علم الخائفين منك، ونسألك خوف العالمين بك، ونسألك اليقين، ونسألك يقين المتوكلين عليك، ونسألك توكل الموقنين بك. اللهم يا حي يا قيوم، اللهم اغفر لهذا الجمع أجمعين. اللهم يا حي يا قيوم، اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. اللهم يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم. اللهم اكتبنا من عتقائك في هذه الليلة من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم سامحنا، اللهم سامحنا، اللهم سامحنا وتجاوز عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله